السلام عليكم. معاكم مروان وأنا هشرح لكم مسألة ماوس كليكس. أول حاجة واحنا بنقرا المسألة، بس أنا عايز نتأكد إن كلنا فاهمين المسألة دي بتتكلم عن ويندوز سيستم كده. هيبقى معاك السكرين وفي شوية ويندوز طالعة على السكرين وفي شوية ايكونز. وكل اللي هو عايز يعرف لو أنا كليكيت بالماوس في مكان معين ايه هو الأوبجكت اللي هيحصل له سيلكشن. وهو بيقولك هنا حاجة، بيقولك إنه ال- الكليكاية دي لو كانت جوه ويندو فهي بتتشوز الويندو دي او بتسلكت الويندو دي، ولو كانت او على البوردرز بتاعتها، يعني حتى لو كانت على البوردرز، ولو كانت مش على ويندو فهي بتسلكت اقرب ايكون ليها، مش اللي تدوس عليه. ولو في اكتر من ايكون قريبين بنفس المسافة فهي بتختارهم كلهم. زي عندنا الرسمة دي، هو زي ما هو شارح هنا تحت. لو قرينا الكليكاية A دي اختارت البوليجون A، اللي هي الكليكاية، أول كليكاية اختارت البوليجون A. تاني كليكاية اختارت الايكون اللي هي رقم واحد دي. تالت كليكاية اللي كانت جوه الاتنين ويندو دول اللي هما سي وبي. هو بيقول لك ان هو طالما اتنين ويندوز فهي في واحدة فوق التانية. مين فوق التانية؟ هنعتبر ان اللي جت بعد التانية في الانبوت هي اللي فوق، بنفس الترتيب اللي دخلت بيه في الانبوت. بعد كده الكليكاية اللي هي سي دي بين ايكون 6 و7، هي المسافة بينها وبين الاتنين واحدة وهم دول أصغر مسافة، فهي اختارت 6 و7 مع بعض. في شوية هنتس تانية مديهاني. هو الأول شرح الرسمة اللي فوق وبعدين بيقول لي بس معلومتين اتنين مهمين جدا. أول حاجة إن لو في ويندو فوق ايكون فمفيش أي كليك ممكن تسلكت الايكون دي. الايكون دي ورا الويندو، ف... فمينفعش تسلكتها حتى لو كانت قريبة. يعني لو كليكاية بره الويندو والايكون اللي ورا الويندو دي قريبة فمش هتسلكتها، هتسلكت الأبعد منها. حاجة تانية إن الزيرو زيرو بوينت هي فوق على الشمال، هي top left corner. يعني الواي بتزيد لتحت. لو اعتبرنا ان واي اكسس واكس اكسس فالواي بتزيد لتحت مش لفوق زي الطبيعي، والاكس بتزيد يمين. تمام. بس هو كل مطلوب ان احنا نكتب بروجرام ياخد الانبوت بالصورة اللي هو شارحها دي، ويريتيرن الاوتبوت هو عايزه بطريقة معينة. يعني في تو ايشوز في الاوتبوت. اول حاجة هو عايز ان الاوتبوت يكون، خليني الاول نتكلم عن الانبوت. هو الانبوت هيكون بالمنظر ده، هيبقى عندي كاركتر في الاول. بعد كده لو الكاركتر ده اي يعني ايكون فهيديني رقمين اللي هو الاكس والواي بتاعت المكان الايكون ده. لو ار يبقى ريجن او ويندو فهيديني 4 اماكن، اللي هي هيديني الاول التوب ليفت كورنر وبعدين البوتوم رايت كورنر. بعد كده هيديني شوية الام دي يقصد بيها ماوس كليك، وهيديني الاندسيز الاكس والواي بتاعت الماوس كليك دي. وانا المفروض اعرف لكل ام، يعني الاوتبوت هيكون عدد سطور قد عدد الام مات اللي دخلت. لو كان الكليكاية دي هتسلكت ريجن فانا هسي اوت رقم الريجن في الانبوت زي ما دخلت، بس مش رقمها، مش بعد من اول واحد، انا بعد من اول A. يعني الاولى رقمها A والتانية رقمها B والتالتة رقمها C وهكذا. وبالنسبة لو هيسلكت ايكونز فانا هسي اوت الايكونز بالترقيم من اول واحد بيزد على ترتيبها في الانبوت برضه زي ما جت في الانبوت الاولاني ده رقم واحد والتاني رقم اتنين وهكذا. هنلاحظ حاجة واحدة بس في المسألة كمان، هي الليميتس بتاعت الأرقام. إن الكوردينيتس دي أو الإكس والوايز دول ماكسيمم هيبقوا أصغر من 500. في حاجة مهمة جدا في المسألة دي. طريقة حساب الريجنز بيتهيألي مش صعبة. يعني given mouse click أنا سهل قوي إن أنا أعرف الماوس دي الكليكاية دي جوه ريجن ولا لأ، ولو جوه ريجن أقدر أعرف هي ريجن كام. إنما الأيكون هي اللي مشكلة شوية. أول مشكلة في الأيكونز إنه أنا عايز، يعني لو حاولت أحسب الديستانس بين الكليكاية وكل الأيكونز هتواجهني مشكلة لو استخدمت فيثاغورس إن أنا أعمل
دلتا اكس سكويرد بلس دلتا واي سكويرد، واجيب السكوير روت بتاع الكلام ده كله. الكلام ده علشان حسابات الدبلز دي في سي بلس بلس هيروح منها accuracy كتير، وفي حاجات هتبقى المفروض انها equal مش هتطلع equal، ودي مشكلة. فحل المشكلة دي علشان تجيب المسألة دي accepted هو انك تستخدم السكويرد ديستانس بس، يعني ما تجيبش سكوير روت، يعني دلتا اكس سكويرد بلس دلتا واي سكويرد بس من غير سكوير روت. وانا دلوقتي هكتب شوية methods بس من المسألة. هعمل struct واسميه icon يعني، وهعمل struct تاني اسمه region. تمام كده. بعد كده هيبقى معايا كده في المسألة عموما فيكتور من icon اسمه icons، وفيكتور من region اسمه regions. أول ميثود بديها كليك ماوس وهي تقول لي هي جوه region ولا مش جوه region. تمام، فأنا هخليها ترجع لي integer، وأقول أسميها inside region. دي بس بتاخد int، أو خليها تاخد icon. هنعتبر إن الايكون دي هي ماوس كليك يعني، لأن الماوس كليك هي مجرد اكس واي، فأنا ممكن أعتبرها بنفس الطريقة. فكل اللي أنا هعمله إن أنا هعمل فور لوب على كل الريجنز. بس في مشكلة واحدة، هو أنا عايز هي لو تحت ريجن، فأنا عايز اللي جاية متأخر في الانبوت، فأنا هلوب على الريجنز دول من الآخر للأول، أو بيزد على ترتيبهم في الانبوت. بس أنا هلوب يعني أنا هعتبر إن هما مترتبين زي ما دخلوا في الانبوت، حطيتهم كلهم ورا بعض، فأنا هلوب عليهم زي ما هما من الآخر. فالفور لوب بتاعتي هتبقى إيه، وهقول if، علشان أقول إن point أو icon جوه region، هقول إن ال i.x تكون أكبر من or equal region at i.left، and ال i.x تكون أصغر من or equal regions at i.right، and ال i.y تكون أكبر من or equal regions at i.top. نركز في الحتة دي، هي أكبر من التوب، and ال i.y أصغر من or equal regions at i.bottom. علشان احنا الموضوع عندنا العكس، التوب عندنا هو فوق، بس الفاليو بتاعته هي أصغر من البottom، لأن هو أقرب للي فوق، والزيرو هو فوق خالص. فعشان كده الكونديشن ده هتحس إن هو معكوس. لو حصل الكلام ده return i، يبقى أنا كده معايا الاندكس بتاع الريجن اللي أنا عايزها. غير كده return negative 1. هو في حاجة في الانبوت قال لي عليها، قال لي إنه الماوس كليكس كلها هتيجي في الآخر، فأنا ممكن أول ما يجي لي أول ماوس كليك أكتب فانكشن كده هي void، كل اللي بتعمله إن هي إيه get visibles، كل اللي بتعمله إن هي فور لوب على كل الايكونز، بس بتشوف هل الايكون ده inside اي region. الفيكتور بتاع اللي فيه الايكونز كلها، انا مجرد اني اقول الفانكشن دي مره واحده بعد ما اخد كل الانبوت، انا دلوقتي عارف الايكون ده فيزيبل ولا مش فيزيبل، فانا اقدر اعرف هل انا ينفع اسلكته از مينيمم ولا لا. حاجه اخيره، ازاي اقدر اعرف given icon الايكونز القريبه لي. انا دلوقتي خلاص متاكد ان الايكون ده او الكليكايه اللي هو دخلها مش جوه اي ريجن، انا عايز اعرف دلوقتي هل الكليكايه دي فين الايكونز اللي هي هتسلكتها، فين اقرب ايكونز الكليك دي هتسلكتها. اول حاجه انا ممكن اعمل فانكشن كده بترجع لي vector of integers،
هسميها selected icons، تاخد ايكون اي. فاول حاجه ان انا اجيب المينيمم اصلا، المينيمم distance بين الايكون دي وبين اي ايكون. فهخلي المينيمم distance دي equal حاجه كبيره قوي. هو قال لي 500 اكبر distance، فاكبر distance هتبقى 500 في 500، فانا هخليها 500 في 500 بلس مثلا 100. انا متاكد ان الرقم ده مستحيل يحصل تاني يعني، او تقريبا infinity يعني. مستحيل اي distance يطلع بالرقم ده. وهفور لوب على كل الايكونز اللي موجوده. اقول ان المينيمم ديست equal المينيمم بين المينيمم ديست نفسها، بس محتاج include بس كده. المينيمم بين المينيمم ديست والديستانس بين الايكون اللي معايا، او بين الكليكايه اللي معايا وبين الايكون ده، فهي هتبقى i.x minus icons at i.x. ده كده دلتا x، وهنا i.y minus icons at i.y، وده كده دلتا y. بس كده محتاج اعمل حاجة بس هنا if icons at i.visible، بس لو كان الايكون ده visible. دلوقتي انا معايا، انا عارف ايه هي اقرب distance. هكرر نفس الفور لوب دي، هعمل هنا vector of integer هو الانسر، وهنا هقول له return الانسر دي، وهنا برضو هقول تمام لو هو كان visible، بس هقول if ان الكلام ده كله equal المينيمم dist answer dot push back I plus 1، على اساس ان الاندسيز عندنا بتبتدي من 0. وبعد كده هريتيرن الفيكتور of integers دول اللي هم الانسر. وممكن اعمل حاجة اسهل من كده، ممكن اشيل ده، ممكن اخلي الفانكشن دي void، او انا هرجعهم وابرنتهم في المين، او ممكن ابرنت هنا. ممكن ابرنت بطريقتين عشان هو عايزه ابرنت في ويدث 3. اول طريقة بتاعت C++ هي انا هانكلود حاجة اسمها IO manip، وهاجي هنا اسي اوت set w 3 I plus 1 بس كده. وفي الاخر هنا اسي اوت end line دي لو C++. لو عايزها C ممكن تكتبها كده printf. دي الطريقة اللي بتبرنت بيها أي رقم. لو عايز ويدث معين بتكتب هنا الويدث اللي أنت عايزه، ودي لو C. بس I hope إنه كده المسألة ما فيهاش أي مشاكل يعني. دي بس الهنس coding wise يعني اللي ممكن تكون غلسة مع الناس. الجزء ده مهم جدا وممكن تحتاجه كتير في الحسابات لما يكون عندك الليميتس صغيرة. فالأفضل إن أنت تستخدم الديستانس سكويرد بدل ما تستخدم السكوير روت بتاعه، علشان بس البرسيشن ما تعملش عندك مشكلة، أو الاكيورسي بتاعتك ما يبقاش فيها مشكلة. I hope إن الكلام ده يكون accepted. Thank you. شكرا.